السلام عليكم ومرحبا بكم معايا مرة أخرى وفيديو جديد على قناتي، قناة شوي من كلشي مع سميرة. اليوم غادي نخرجوا على المعتاد ونخرجوا على الفيديوهات اللي معتادين عليهم ونخرجوا من الكوزينة، وغادي نشارك معكم المشتريات ديالي من البال. مسائل بسيطة، يعني حويجات بسيطة ولكن صراحة تستحق. انا غادي نوريهم لكم وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم وينال الرضا ديالكم. نبداو على بركة الله. انا خديت حويجات صراحة غير ديال الدار، قليل المسائل اللي لقيتهم ديال الخروج. صراحة ما عنديش الظرف حوايج البال ديال الخروج. هنايا خديت واحد البيجاما، السروال وال débardeur ديالها. السروال عرفتي واحد الثوب خفيف بزاف، رطيطب بزاف، داير بحال الحرير، وال débardeur ديالها رطيطب ديال القطن، رطيطب بزاف. هذا كذلك ديال الكارويات، انا كيحمقوني هاد السراول ديال الكارويات. كذلك خديت ليه هاد ما عرفتش body ولا، المهم بحال التريكو ديال القطن، كذلك هو شوية سخون ديال ديك الفترة ديال الخريف. وراه خديته بالتيكيته ديالو، يلا حيدتها. صراحة حويجات نقيقيين. هذا كذلك كارويات صغيورين بزاف والثوب رائع رائع رائع، ما كيبانش مزيان، كنتمنى انه يكون باين واضح. كذلك خديت ليه واحد ال débardeur في نفس اللون ديالو، كذلك بال rose. وراه هادشي كله راه تقريبا ما كايناش الحاجة اللي فايته 20 درهم. كذلك هذا السروال بال gris وفيه وريقات باللون الابيض، كذلك الثوب ديالو رقيق خفيف وزويون بزاف ورطيطب. وخديت ليه débardeur كذلك بال gris. وهذا سروال اخر بالزيتي، هذا حمقني، هو هابط من الفوق واسع وهابطين الرجلين وكيضياقوا، كيجي في اللبسه رائع بزاف. خديت ليه كذلك واحد ال débardeur بالزيتي assorti معاه. ال débardeur واحد القطن فيهم رطيطب بزاف وكيشرب العرق. وهذا كذلك ديال كارويات، هو اللون مغلوق، واخا صراحة ما كيعجبونيش الالوان المغلوقه ولكن هذا عجبني. وكذلك خديت ليه واحد ال débardeur بالازرق. هما راه حويجات نقيقين. هذا راه غير طاح لي ملي كنت كنجمع الحوايج وطاح لي في التراب وتمرمد واحد شوية. هما حويجات نقيقين ما فيهم لا طبايع لا حتى شي حاجة. هذا ديال فيكتوريا سيكريت، راه الاغلبية ديالهم حويجات ماركات، وكما قلت لكم رخاص بزاف، لوينات فنين. هذا بال rose والبيض غير ما كيبانش مزيان في الكاميرا. وخديت ليه واحد ال peignoir قطني كذلك رطيطب صيفي، كما كتشوفوا ليديدات راه غير نصكم، قل من نصكم. كذلك هذه كسيوه ديال الدار خفيفة باللون الزيتي كذلك. يعني كما قلت لكم راه الاغلبية حويجات ماركات، حويجات نقيقيين، الاغلبية لقيتهم بالتيكيته ديالهم، يعني ما محتاجينش نهائيا لا فريك لا والو. هذا كذلك كسيوه باللون الاحمر، كسيوه غير ديال الدار. هذه حمقاتني حمقاتني حمقاتني، غير شفتها بديت انا واحد المرة هي كتجبد وانا كنجبد، عجبتني بزاف les détails اللي فيها واحد الفتيحات في الجناب، وفيها des بحال des papillons هكا في الجناب وفي العنق، وفيها الحزام زوينة بزاف، واللون ديالها زوين رائع كما كتشوفوا. هذه كذلك غير حد الركابي، هذه حتى هي ديال ديك الفصل الخريف، داك الوقت فاش كيكون ما سخون ما بارد. كذلك هذه راه قطنيه، السروال ديال القطن مخطط بال gris والابيض. وخديت ليه واحد ال body كذلك بنفس تقريبا بحال الا ديالو، هذا غير دبرت عليه بوحدو. كما قلت لكم الاغلبية ديالهم 10 دراهم، 5 دراهم، كاينين حتى حويجات ديال 3 دراهم. هذا راه بحال ما عرفت شنو كيسميوه، salopette ولا، المهم كيجي لبسه من الفوق لتحت ما متفارقينش. هادو كيحمقوني في الفصل ديال الشتاء، كيجيو زوينين بزاف، كتلبسيهم هكا وتلبسي فوق منهم واحد يا peignoir يا بيجامه خفيفة، كيجيو رائعين في اللبسه ومريحين بزاف بزاف. خديت كذلك هذا عجبني بزاف، مريح وواسع. مازال غادي ندبر ليه على شي سروال يكون assorti، سواء بالابيض او بهذا اللون هذا. هذا كذلك débardeur، راه اللوينات زوينين بزاف، غير هما واضحينش مزيان في الكاميرا. وكما قلت لكم راه الاغلبية لقيت فيهم تيكيتات ديالهم. هذه قميجه ديال بيجاما، غير عييت ما نقلب على سرواله ما لقيتش، غادي ندبر لها على شي سروال سواء بالكحل او لا بال gris، كيكونوا خفاف بزاف والثوب رائع. هذه كسيوه طويلة سواء ديال الدار او لا تخرجي بها تلبسي فوق منها جاكيطه ديال الجين او لا شي حاجة يعني هكا خفيفة طويلة، الثوب رائع رائع رائع. وهاد الرشيمات اللي فيها واعرين. هذه كذلك حمقاتني، surtout داك ال turquoise، انا كيحمقني اللون ال turquoise. حتى هي كسيوه هابطة لتحت ورطيطبه رطيطبه رطيطبه، واحد الثوب فيها رائع بزاف. هذه كذلك كسوه طويلة فيها بنصكم، وحتى هي الثوب ديالها زوين بزاف كما كتشوفوا، فيها لاستيك في اليدين. يعني حويجات صراحة يستحقوا، خص غير الواحد يكون عنده الجهد باش يقلب. هاد la chemise كذلك عجبتني بزاف، ديك الرشيمات اللي فيها تلبس سواء مع سروال او لا مع دوك الصايات الواسعين، كتجي تقريبا تحت السرة واحد شوية، كتجي زوينة في اللبسه كما كتشوفوا، راه فيها لاستيك في اليدين وفي la taille. هذا peignoir كيتلبس بحال portefeuille، بحال un portefeuille، كيجي زوين بزاف. هاد الدونتيل اللي فيه في الجناب حمقني بزاف، وراه اللون رائع بحال الكاشير، غير ما باينش مزيان مع الاضاءة، وخفيف بزاف ورطيطب، وفيه جويبات في الجناب، وليدين 3/4 يعني زوينين بزاف. وحمقاتني انا دوك les dentelles فيه الرائع بزاف. وهنايا خديت des t-shirts عجبوني سواء لبرا او للدار. خديت des t-shirts، الاغلبية ديال هاد التيشيرت راه 5 دراهم 10 دراهم ما فايتينهاش. يعني انا بالنسبة ليا البال راه ما خصوش يفوت 50 درهم، الحاجة ما تفوتش 50 درهم الا كانت كبيرة وتستحق. اما هادشي الصغير 5 دراهم 10 دراهم، sinon راه ماشي بال هذاك. وهنا لقيت هاد ما عرفت واش غنسميه تيشيرت ولا شنو هو هذا، فيه les détails في اليدين حمقوني بزاف، اللون بيض غزال بزاف. هذا راه ديال SHEIN، وعندي واحد بحالو غير هو بالصفر موطارد. هذه شوميز هذه عجبتني بزاف، surtout اللون ديالها الكحل، فيها دوك بحال الرشيمات بالكحل، كتجي مع سروال كحل مع سروال جين، كتجي اللبسه زويونه بزاف. وكذلك خديت شيلان، كما كتشوفوا الشيلان كيحمقوا زوينين بزاف، رطيطبين ما فيهم حتى شي défaut، والاغلبيه فيهم راه ماركات. وهادو 160 يعني 8 دراهم 10 دراهم ما فايتينهاش. كما كتشوفوا اللوينات زوينين كيحمقوا. وخديت هاد الثلاثة هادو ديال الشتا ديال وقت البرد، سواء يتحطوا فوق الكتاف او لا مع كبوط او لا. وخديت كذلك هاد الصنداله حمقاتني وكنت كنقلب عليها صراحة، كيعجبني هاد style ديال ما عرفت شنو سميتهم، compensé ولا شي حاجة بحال هكا، ولا ما عرفت سميتهم، عندهم واحد السمية. هادو حمقوني، شوفوا لتحت كي داير، راه مازال جديدة، ما فيها حتى شي خبشه ولا نبشه ولا لوسخ من التحت ولا حتى شي حاجة، وكتجي فنه في اللبسه، كتجي مع كسيوات هاد style هذا كيعجبني انا بزاف. خديت كذلك هاد السويك هذا، هاد السويك je pense خديته ب3 دراهم ولا 5 دراهم ما بقيتش عاقلة. خفيف، تاخذ تلبس مع الجين، تاخدي فيه غير شي حاجة خفيفة. بالنسبة للتنظيف ديال هاد الحويجات هادو، فانا كنديرهم في la machine مع شوية ديال الماء دافي، وكنضيف عليهم شوية ديال الخل، المسحوق ديال التنظيف، وكذلك واحد جوج معالق ولا ثلاثة ديال بيكربونات صوديوم. كندورها واحد الدوره، يعني ملي كدور la machine واحد الدورة كنطفي عليها وكنخليهم يترقدوا شي نص ساعة تقريبا. من بعد كنتكمل الدورة ديالها، يعني التنظيف ديالها. ملي كتبدا كتشلل كنزيد عليهم شي قطيرات ديال اي معطر عندك. انا كنستعمل غوتا غوتا، كيعطيهم ريحه زوينة، وهكا يعني كنعقموهم وكذلك كنعطروهم. فكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم والحويجات اللي خديت يكونوا عجبوكم، وتسناو الجزء الثاني ان شاء الله باش نشارك معكم المشتريات ديالي الخاصة بالمنزل. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.